الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي سبحان الله يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد إنما يريد الله ليذهب سبحان الله عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد سبحان الله روي عن جابر بن عبد الله الأنصاري بسم الله الرحمن الرحيم عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة أنها قال دخل علي أبي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بطني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة أعيذيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة التمام والكمال فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أتأذنني أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب عوزي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية جدي رسول الله جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا السلام عليك يا من اختاره الله أتأذنني أن أدخل معكما تحت الكساء صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد
محمد فقال عليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء صلوات اللهم صل على محمد وعلي محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب فقال السلام عليك يا بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية أخي وابن عمي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فقلت نعم هوى ما ولدك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء فقال السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أتذرني أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له عليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء صلوات. اللهم صل على محمد وعلي محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أتذرني أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بذتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء صلوات. اللهم صل على محمد وعلي محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بطرفي الكساء وهما بيد اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وهامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يعلمني ما يعلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عادهم ومحب لمن أحبهم. إنهم مني وأنا منهم. واجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهبانهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلي محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبريل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها صلوات. اللهم صل على محمد وعلي محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد فقال جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء يا جبرائيل أتادني أنا بذا إلى العرض ليكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحيات والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلكا يسري الله لأجلكم ومحبتكم قد أذن لي أن أدخل معكم فهل تعذرني يا رسول الله فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل ما أنا تحت الكساء صلوات اللهم صل على محمد وعلي محمد اللهم صل على محمد وآل محمد فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلي محمد اللهم صل على محمد وآل محمد فقال علي لأبي يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أخبرني ما لجلوسنا ذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي يجم من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي عليه السلام وإذن الله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة صلوات صل على محمد وعلي محمد اللهم صل على محمد وآل محمد فقال عبي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي يجم من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته فقال علي عليه السلام وعظم الله فضنا وسعدنا وكذلك أشياءنا فعدوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة صلوات اللهم صل على محمد وعلي